الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب نجاح المشركين إذا فتحوا به تشريعه أجود المشركان أجود تبيلكه تزمين بالأشعار يا محمد لو البشيرون جاء أوصاف الزمين مشمل البشيرون فيه ملك إمام بخاري وي يبث المشركين وما بقول شيء ها به قال حدثنا هذا حسان بن ثابت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجود المشركين فيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بين سبيل سحل بين النسب زمان لك مشركان وقتاتني يا هذا ما نسبيت فلدي الكتاب يا له قانون دار قوم بيانه من قومية خبر النسب زمان قوم بيادي كذا زمان حجوا شوار فقال حسن لنسلنك منهم سبق باس النبيين إنسان سبق كان مكي مضاف وقدر لنسلن نسبك منهم كما تسل شعرة من العجين لك تنجي ويستوف كلي دورون وقت دورون وباسي متاكي لكن kita apa kosa sama sifat berpakai hukum dan nasab wabaki pemazammat hukum. Jadi cuma adalah kabar dari semena. Tidak jarak sewah tashbih jarak sarawak riwayat anta mazwili tidak tashbih warqaifa yawman wahwah ala syai'in أو داخل جرس صوت جرس موجود هذا ولا تشبيه ورقي ما بيلو تكاله ولا وجه التشبيه ظاهري نما ذمت مشابهه تسوقنا لكن وجه التشبيه ظاهرا أصلا يبتو بعض الصفابي كل دا بديني تكلم استافنا سبب بجهات في كل دا من درجي مشابهه تذكر جل في أمر تشبيه الجاهل والفلان تبتسرع ما كذا وعن هشام بن عروة عن أبيه قال ذهبت أسب حسان عند عائشة رضي الله تعالى عنها فقال لا تصبه فإنه كان يدافع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. كافران هجوي يا غير في غنبر هجوي كل داري جوانونا والكاول. وبه قال حدثني أبو قال أخبرني عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن الهيثم بن أبي سنان أخبره أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عن في قصصه يقول. في قصصه كيف ولد رسول الله مبارك واقعات ذكر الكاول. قصصه قصص وعن شريف في لفظ قصص غالدين واقصص القصص الحقها. يذكر ذكر كوشاء وهريرة النبي يقول نسبع به پیغمبر فرمانی إن أخا لكم تاسو يورور دي عبد الله بن رواحي دي لا يقول الرفس هذا خبرنا كي رفس هذا خذوا تا جماعة دا قسم دا بشيرون كنوي يعني مراد أخذ بذلك بدي أكثر ابن رواحة تدري شاعران ودبو رفاق زمانك يو عبد الله بن رواحة ويو حسانه يو كعبه قال وفينا رسول الله يتلو الكتاب صلى الله عليه وسلم فممكن أن رسول يقول كتاب الله قال لولي إذا أغوك انشق ترفيه إذا يصير شيء ساتع معروف انشق فائده ساتع محقق أخبر خطيدون کے سبا معروف کی مشهور دے معروف مانا مشهور يعني سبا کے برقی بشکل دے برقی او یاد معروف نمراد سجده تقبله من الفجر بيان معروف دے اگر معروف کی اگر مشهور سے دے او فجر دے او برقی دن کے دے ارانا او قوضر دے پیغمبر منتہ ہدایت فرستا گمراہ نعما وقلوبنا درد به وجاء بدي هداية من بوزات تراجيك يا رسول الله تراجيك صلى الله عليه وسلم يقين لي أن ما قال حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم وين رواقك نعم يقين لي يبي تشبت يوجد في غير بخلق بسترنا من الله عبادتنا أو ذا كلا على خير بسترنا وشتي إذا استسقلت كدرانش فكافران بلاستي kalau kafiran kecewa yo biudiki no arriba de jemlas ke drani ke madaje de tamlas te muradna alaquna muradi ويجي نبيا أغلب تيبا نقول هذا إذا استثقلت بالكافرين المداجع ولا مذمت شو ده مناسبة تبع. قول كافرين لقد تقبل مذمت إذا كفر نبي
وقت کافر ناشکر ته وتاسو ناشکر یې کافر پټون کې ته وتاسو د حقیقت پټ کړی ظالمانو لفظ د کافر مذمت دی او دا بلم چې د کېدل اخره شپه خو د مذمت تابعو متابعت کړی د چا وګورئ باندې او خیر عن الزهري د یونس ما کلا جواب وقال زبيدي عن الزهري عن سعيد ولا رجع النبي هريرة رضي الله تعالى عنه وفي زهري دا سمنا نقل كوتا ابو هريرة او دلت زهري دا سعيد او دا اعرج فواسطة نقل كوي ما كذا به قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال وحدثنا اسماعيل قال حدثني ابي عن سليمان عن محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف انه سمع حسن بن ثابت الانصاري رضي الله تعالى عنه يستشهد ابا هريرة رضي الله تعالى عنه فيقول يا ابا هريرة نشدك الله هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا حسان واجب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عجيب ده مناسبة دفع في دفاع के तो मुशरिकान मजम्मत पर अजी शाबाश اللهم إنه بالروح القدس قال أبو هريرة نعم ومن قال حدثنا سليمان وحدث قال حدثنا شعبة عن زيد بن ثابت عن البراء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا حسان أهود قال هاتم وجبريل ما جاء أفضل تطلب الإلقاء كي شاباش صاحب ما يقرأ ويكون الغالب على كذا يسوع تشيرون إلى إلقاء ذلك فرشتك أو قصوب خراب شيرون وين مداوة الشيطان ذلك إلقاء كي وبسيشا صاحب ما يقرأ ويكون الغالب على نمك يسوع هذا شيرون وجهة سيدي أو جايزي وصاغ وجهة مضمون دي ما قبيل ذا عائشة دي قال حتى الشعر كلام حسنه حسن وقبيحه أو قرنبيل يا مذابين متخيلة واقعية المطابق ذيك الذي أدرك ما كذا ما يكره أن يكون الغالب على الإنسان الشعر ما يكره أغلب مكروه أن يكون الغالب أن يكون الغالب خبر مقدم شيء الشعر باسم مؤخر شيء أو بقى الغالب اسم شيء الشعر خبرته غالب بإنسان شعري تمثل غالب حتى يسده عن ذكر الله والعلم والقرآن يوم المنشئ هذه تبقى أربع شيرون والقرآن تتوجهوني ذكر تتوجهوني منصف وكي كوية نظام السعودي لأن سبيل يا مدامين متخيلة واقع سر مطابق نظام السعودي لأن سبيل إذا قضوا سر مدامين متخيلة فسول كذا قضوا فأندامون صفتوني دام الموندي ما كذا به قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حسنة عن سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينتهي أجوف أحدكم فيلقي فيجنه فاتن دا يوستا سقيحا دقينا في فاتن تكشن بس دنا طول زخمونة شي أو طول دنا نكيشن لكن سلشو كان إذا وجود طول دقيق ندا منو دونا دكشي دا مني فدي طول نبونا دنا فكل مو كيف باتن كي نبونا إذا مستباح كريم نقول وجود فاسد شو غرب دا بدل من أيام تهي الشيء ندا ولي هذا لجسد فاسدي دا بالبشر او دا لسه فاسدي روح او دين دا تباکه دا اغم موت چې دا دخل په دواله دي روح دا تباکه دوزخ دې ده نو دا سوال په چې مخکې ول شي صفاتونه راځي دا حسن او بل نو امام بخاری تطبیق کړتاو دا جمعۃ الباب کې راځي تطبیق وکړه چې دا کوم له مزاحمت شعر راځي کوم یو دی ادا چې غالب شعري د سړي د ذکر نه د علم نه د قران نه منې کوي وبه قال حدثنا ابو محسن قال حدثنا ابي قال حدثنا الامش قال سمع الله صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجوز رجل كيفا حتى يريه خير من ان يلتقي شعرا باب قول النبي حتى يريه وراء يري وراء تبيلكي بوجود ولا اخري وجود ولا دن فاسد لكن نمونه شيء ختمي لا بيختار من ان يمتلي شيئا باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا دخلين غير اختياري في جهاد لا خير رجالي وسمي الخلق دخلين غير اختياري وزي لا تبعد الفاظو جهاد ظاهر کے خيري انداريان سوي وزوايد مرسى لا دخلين غير اختياري وزي ويجي بخبر
دور پسې مولانا به قال حدثنا يحيى بن قال بكر يمين اوكي وبيغمبر مبارك تقريبا مداري الوطن لا تبحور كالكا بعد حضرات بنوي لا خير نه مطلب دا چې موږ د ډیرې شي د بيدارای کې نه دا د مطابقات کې نو دا معنا جوړیږي چې سچې دی اوکي دا څنګه کې تاسو خبرول نه قريبا يمين کې مړ دی چې مړ کې لاس خبرول نو عقل حلقه عقل حلقه عقل ضخم توي حلق صرف غير طويل كيجي ها او عقل كلها حلقه او صرف حلقه كلها حلقه نو دا غیر اختیاري د پرینوم دي او ورپسې چې دا محکوم مراد نه وي ها قال حدثنا ليس وقيل عن ابن شهاب عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ان افلح بلا خلي بن قعيس استاذن علي بعد ما عبد الله بن فقلت والله لا ادم له حتى استاذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فشا کتاب د قاری خلل د پاره استعمالې د الفاظ په بدرنګ وا تاسو کوی کا چې کومه خطر په بدرنګ وا کنه سر به زخمي مخ به زخمي مخ به زخم او د دانو نه کوي په بس شکل شکل یا د سر وخت به نور جېدلې په بس شکل وي نو هغه خدای تداوي عقا حلقه وجه په خبره چې ته په بس شکل ته په بس شکل عقرا عقل زخم ته وي اذا چا په مخ او په پوز او په خپل باندې د تدریب باندې زخمونه نو هغه لپاره اصل بل استعمالي او حلقه هغه خدای د پاره به استعمالي د مصادر دي چې کومه خدای بسر خړایلې واو نو یا بدا د دې لپاره د بل شکل له وجې نه استعمالي ده یا د شوم د وجې نه سپیرتو کې دا خدای سپیرې نو دا څه الفاظ استعمالوي نو دا د خپل غیر اختیاري دي نو عقلها الله یا عقل كله او حلقها الله یا حلق كله حلقه فإن أخاف القعيس ليس هو أرضاني ولكن أرضاني امرأة القعيس فدخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرجل ليس هو أرضاني ولكن أرضاني امرأة قال إذا له فإنه عمك تربت يمينك قال عروة فبذلك كانت عائشة تقول حرموا من الرضاعة ما يحرم من النسب وبه قال حدثنا قال حدثنا شعبة قال حدثنا حكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن ينفر على صفية على باب أحمد ببالها كلمة فزينة لأنها قالت فقال أقرأ قال لغة قريش إنك لحادثة ثم قال كنت أفضت يوم النحر يعني توافق قال النعم قال فانفر إذا بعد ما جاء في زعموا لفظ زعمه يا زعموا جملا ده الاستعمال جائز ده كده نو ده اصل كبار الحضارات بدا بناوي ولي يو حديث كراغلي دي زعموا مطوية الجهل مطوية الكذب سمعوا زعموا مطوية الكذب إذا زعموا ده لفظ ده مركب ده دروغ دي ويجي بخبر دا سجيري يعني سړی کې د دروغ وای کنه نو سوربي په چا باندې کوي وزعمو کوي خلق زعم کوي دروغ یې جوړ کړ نو سوي خلق زعم کوي نو په سبا وته چاوي چې خواشه الزام نه لګولې په پلان کې باندې اخو دروغ دي ما خدای نه دی ویلي ما خو زعمو ویل او زعمهم څه قول مطابق د واقعي لپاره نه استعمالېږي ما خدای ته لفظ ویلي ما خدای نه دی ویلي چې دا پلان کې راځي ما خدای نه دی یاد کړی او ما خو بیا هم لفظ د قانون نه دی ویلي لفظ د چا ویلي دی زعمو نو ذکر رسول الله مبارک فرمایي زعمو مدیه الکذب نو امام بخاری وایي چې نه دا څنګه ده هغه روایت د پښتو برابر نو ضعیف دی هغه روایت نو دی وایي چې دا جائز دی بس دا کله چې شعر مطابق مطلقاً مضمون نشي ویلي نو مطلقاً زعموهم مضمون نشي ویلي بعض وخت ما تاسو ته مخکې ویلي دي بیا دا تمام کوم چې زعم په معنا ده قول حق امر دی هغه قول حق چې ستاره تفروت دي یو لفظ چې ستاره تفروت دي او حق وي او ستاره تفروت دي خو باطل نسبت ته نه کوي نو انت لفظ چې استعمالېږي مثال بدر هغه اعرابي کې راغی رسول الله مبارک کې ناست او ورته ان رسولك استاذ اتانا من راغي وانك تزعم كي ان الله ارسلك ويقونا لك كتاب الايمان كتاب استاذ انك تزعم
أن علينا 5 صلوات في اليوم والليلة ويقول نقول أتزعم استعماله ندافع في غمبر تدانا وجد قول باطل وذا زعم لفظ قصير استعمال واية زعم أغذى يستوي أغذى كاستعمالي كفر حقيقتني ها وذا حقيقتي تدل خبر لنا واحد ذكي لفظ زعم نقول شيء بخبر زوية نواقش لفظ تجوي زعم نظام اختلاف يوازن من قول باطلا ذكي فجابا ذكي وقول حقا هم كيجي استاذ ولا نيجي استاذ ولا نبريجي إمام بخاري وجزاء عن ذلك صحابي إذا نقول بس بتسبيح للصوم ذكر حديث رأسناكم يكمل إذا عموم توية الكذب رأى أغذى عن ذلك قول باطل كاستعمال كذا باطلنا بالتعبير كيف شو يا جناح يا ممنوع أو كان هذا حقنا بالتعبير كيف أستاذ لا شيء أقل بعيد وي ترينا بعيد وتعبير فضع عن سراوكي نبي جايز نجي كم ذكر غلدي إذا دعم مضمت شبلي أخا كم يودي إذا عم بمانا ذا قولي باطل إذا عم بمانا ذا جاري قولي باطل بس خبر الله تشوى فدروه في حقيقتها مطابقتني أو كم ذا دعم لفظ استعمال شبلي نكم يوبوالم أقول حقبة وانا قول دومرة ذكر الزرين هاي ذكر تعبير فضع عنك ويش فخبر كتبه يقول تعبير فضع عنك زرين هاي ويش فخبر نبعد خلق تدروه وخبرك كي نتصديري فزعنوه وشي نسبة بالجاتوكي لذانا مبشكي لو أغب يأتون هذا شباب به قال حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك بن ابي عمر عن عبد الله ان ابا بكر ولم يوم هاني بنت ابي طالب اخبر انه سمع ام هاني بنت ابي طالب رضي الله تعالى عنها ام هاني بنت ابي طالب رضي الله تعالى عنها ان تقول ذهبت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يقتل وفاطمه ابنته تذكر فسالت عليه فقال من هذه فقلت انا ام هاني بنت ابي طالب ام هاني فقال ام هاني بنت ابي طالب فقال مرحبا بأم هانئ فلما فرغ من غسله قام فصلى 8 ركعات ملتحقا في صف واحد فلما انصرف قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زعم ابن امي زعم كيدما امور زوي يعني لا زوي امور اذا ترى حمد وجل ذكرك يا ابن امي لا تاخذ بلحيتي ولا براسي رحم لمور بياتي كان نذكر لفظ ام سليمان وزدا زعم لفظ رابع فداه فقول حقك كأنه قاتل رجلا يصري يغوجني كما أمن وفرد فلان ابن بهيرة حارسي نمسي ويجي ترى لي ليوار لما ليوار وجني نزعم مسألة ولا تعبير فأغف وجه لكن أخذ الفتح إذا ما كان مقلع وجه فريق فوضف منها ولا دعم لفظ قال ابن عمي فكارو كان لدي زودا ناقش لدي زوجك لدي ونشي تزوجك خبر فحتى وفردي فزلك زو ودي نشي جيت انا حق عليه لدي زدلنا بعيد ولي أجبته ما أمن ورك لدي ما تزوج ما أمن ورك فكار ذا نشيبيان ذكر ونشي به ولي وجني ولدي زلينا ما أمن ورك ولي لي وجني دردانا وجه كني رقم غنانغار دي فأخذ جهاد ميدان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أجرنا ولأجرت يوم هاني ومهاني وداد حالي لأن لا معلومة يوم قدم على أمل والجرول فالإمام شبع باب ما جاء في قول الرجل ولك ومن قال حدثنا موسى بن ولك لفظ إيه ذبح لو ذبح فرض مشرد بعض الحضارات فيه والمريل في بعض الحضارات فيه بيحدث تعجب دفار الرزيق أو ويل يوادي في جهنم يا دي يوداشي يوشي ولا تعجب كيسماني وين تشوف وين تعجب دويل وادي في جهنم درين فرق يسدي ويح أغشى توي شيء أغلى تعجب دفار استعماله أو ويل كم إنسان مستحق دا عذاب كم إنسان سوي مستحق دا عذاب كل فرق من سكريو ويح أغشى دفار استعماله كي قريب وهلاكتنا أو ويل أغشى الاستعماله كي واقعي بهلاكتنا وتبيه بخبرة تفرقون شو نويلك لا فضل نقول تبي غير ما نيجي كنا يوم ما نرى تعجب بالاستعمالي فجهنم دكان دي بمعنى مستعملي
قريب عذاب طاغي مستعمليږي واقع په هلاکت غیر مستعمليږي نو وضاحت او خپل وجه شو کوم د پیغمبر مبارک په صحیح ډول استعمال کړی دی په تعجب به محمود ما خلال جواب به قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يسوق بدنة فقال اركبها قال انها بدنة قال اركبها قال انها بدنة قال اركبها دلته قال افسوس دی دلته په معنا تعجب کې زره ته په سوالي کا ورته پیدا کی او دغه وته کتاب الحق کې تفصیل لا چې ما ویل ابن درتا کوم ساوي له حرام ته وقف کا راغینا پیدا بناري ما سره دغه بار تاسو کې دا په بدنه را دا په ماده ذبح لپاره متعین کړی چې الله په نوم ده په کومه څه پیدا کړم نو بل راځي د تنیکا و چې دې باندې کله څور دیو کې دا کوم محتاج چې سړی مجبور او محتاج دې څور دی کول چې عامل شي کول نو هغه سره په دې کې دا حرام سره خپل او پیغمبر مبارک فرمایي چې منصور شه نو ځکه ویل کړه افسوس دی معنا تعجب کې ما خبره ولې نه مانی وایي او یاد چې قریب هلاکت تا ګناه ته نږدې ولې ځکه چې صاحب د سرشته اجازه د شریعت په څیر کې او بیا مسلوي سرور سوبي د پیاده مدار کې ظلم کې ځان سره ورپسې قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن ابي زناد عن العرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجلا يسوق بدنة فقال له اركبها قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انها بدنة قال اركبها ولك قال في الثانية وفي الثالثة وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا احمد عن ثابت البناني قال انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وايوب عن ابي قلابة عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وكان معه غلام له اسود يقال له انجشته ایوب کې دی مولانا صاحب دا امام بخاری استاد نه دی دا مسدد استاد دی ما دا مسدد یو حماد بن ایوب حماد ثابت عن انس وايوب عن ابي قلابة عن انس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وكان غلام له اسود انجشته ويحدو خلق لبرش بين كان فقال له رسول الله ويحك يا انجشته رويلك بالقوارير يا دلي ويحك سؤال په مناسبت د باب سره نشتا نو دې کې ويحك له په دیواله لفظ جادي ويلك تو تعجب او افسوس په استعمال او بل یا کوم ويحك له په معنا د ويلك کلمه ټول کې او په دې ډول یو شی تعجب کې یا انجشتو رويلك امهل اسم فعل مهلت ورکا صبر وکاشرون لبنتا بالقوارير سوقت بالقوارير تجيب دي كده شو معنا بقول من كده ها به قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب عن خالد بن عبد الرحمن بن ابي بكر عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال اثنى رجل على رجل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال واذا قطعت عنق اخيك ثلاثا من كان منكم هذا فليقل احسب فلانا والله يحسب ولا ازكي على الله احدا كان يعلم به قال حدثنا عبد الرحمن بن ابراهيم قال حدثنا الوليد عن الاوزاعي عن الزهري عن ابي سلمة والضحاك عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك يا من تسمع فقال ثم ويسرة رجل من بني تميم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمين فقال ويلك من يعبد الا لم تعظم يعني ذلك في غمرت انا بين سافين نسبته كافر لك انا انت كبيرك وما هذا عذاب شو بينصافوا في دون كما فقال عمر اذا لي فليأمر ما قالوا قال لا ان له اصحاب لا يمكن ان مرغري يا بخلق مرغري والمنافقين ترى بمدارك ولا ان له اصحاب يحكم احدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه وكل الذين كفروا بسبب الدنيا ينظر الى نصفه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر الى نصفه فلا يوجد فيه شيء ثم ينظر الى نصفه ثم ينظر الى قدره فلا يوجد فيه شيء فقد يخرج على حين فرقه من الناس ايتهم رجل من دائره مثل سد امرأة ومثل سكر اصفر قال ابو سعيد اشهد ان سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم واشهد اني كنت مع علي حين قتله فالتمس في القتل فاتي به على النعت الذين اتى النبي صلى الله عليه وسلم به قال حدثنا محمد بن مقاتل ابو الحسن قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا الاوزاعي بن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رجلا اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ويحك قال لا تعجب
بدل تبيع وين يوم ما ناس المستعملين تعجب دفارها. قال وقعت على أهلي في رمضان قال أعطي رقبة قال ما أجدها قال فصوم شهرين متتابعين قال لا أستطيع قال فاطعم 60 مسكينا قال لا أجد فأتي بعرق فقال خذه فتصدق به فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم على غير أهلي هو الذي نفسي بيده ما بينك وبين بين المدينة أخرج مني فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدتني أبوه قال خذه تابعه بن زهري وقال عبد الرحمن بن خالد عن الزهري ويلك به قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو الأوزاعي قال حدثنا ابن شهاب الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان اعرابيا قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اخبرني عن الهجره فقال ويحك انك شاف وانت وجه فاخذ بينكم تتبع حراغي بشارتك تبيع حوين يوم ناس الايام ان شان الهجره شديد فهل لك من الابل قال لا نعم وقت هجرة تمكين حتى تشوف كذا الاسلام كان زي قال نعم قال فهل تؤدي صدقه عنه إشارة هجرة تقول وطن فكري في خوتي من الجران كارتي وفرض ضربان النبي الإسلام قال نعم قال فاعمل من وراء البحار فان الله لم يترك من عملك شيئا وبه قال حدثنا عبد الله لن يترك وترى يتر نقصان تبيلي تتوي لن يترك لم يترك ناقص كين تعالى العمل سانا شابدي قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد بن زيد قال حسن يوصبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ويلكم او ويحكم قال شعبة شكهم ولا ترجعوا بعد الكفار يضرب بعضهم الكعب بعض وقال نضرب شعبة ويحكم وقال عمر بن محمد عن ابيه ويلكم ويحكم وبه قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا عمرو بن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه وعن من اهل البادية النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم متى ساعة طيبة قال ويلك وما أعددت لها تعجب لكم ما أعددت لها يا من تقول كده يا ريت بما أعددت لها إلا أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم فقلنا ونحن كذلك من داسي منكم أن لو رسول من الأولين نعم وكان في يومئذ فرحا شديدا فمر غلام للمغيرة وكان من أقران أنس إلى منزوله فقال إن أخر هذا حضور پاک فرمایا كذا غالب إلى تمام زوره كذي رزق شيء ولم يدهك الحرم أورانان دي بنكي دلال براوال حتى تقوم الساعة تدل براتوب تلو قيامت لنا سمتا تلتل قيامت انتظار القرن دي تدري مراتي من مات تلتل سمرشو قامت قيامته مختصرا شعبة عن قتادة سمعت على لسان النبي صلى الله عليه وسلم باب علامة الحب في الله حب الله بس حب الله دوماني يولاج فيكم هذا معك حب مع الله يو حب ده يوبر سرد الله دفانا يا دريم حب ده رسول سرد الله دفانا في الله في وجه الله طب يشوف الحب في الله مع الله الحب في الله في رضاء الله يا لله في ممارد اللام کا یو برسل یا پیغمبر سارا هذه علامة بس وزدا دعوة وارسل امام بخاري علامة درسل تاخو ارسل من ما الله سلمنا تاخو ارسل من ما تسلمنا نعم سبحانه وتصفت الذي كذا صادق بل يحب يا كاذب فالاتباع فكذا الله ورسول وذا صادق او كاتباع وسجل لك كاذب mina boleh tebar di dalam asal mini atau semata wajib mali ujian baru dan mengkar dan ramah rasanya mina potaje kita mana taklif nabat ke mana makar ke mina potaje kita mah khushala ke kana apa mana tu kita mah tebar ke dah khushala ke kita mana apa mana ke khushala ke na mor asal mina sama ya khushala barak mahmud khushala tu kita lagi tebar ke boleh khushala ke na apa mana ke kana khushala ke kana وعلامة الحصول بهترين خبر يتطرفها لمننا لقول الله تعالى إن كنتم تحبون الله فاتبعوني ما شاء الله الله سلام مني كل فكر هذا يا الله سلام مني يا الله رسول سلام مني وكي الله سلام مني فذا الله تفعل يوم سلام مني لا فكر فاتبعوني نحن اتباع شواء تبي غمبر اتباع الله ليحببكم الله ما شاء الله نبيا بستامينا الله سرني بيا بستامينا كبي الله بلا سر بيا منا
يا محب نشد الله دفارة بل كتب شيء محبوب ذا الله مشي به قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال المرء مع من احب مع من أحب دول ما نيكو مع من أحب بدونك جسدي من يغنى نصر هذا سلبي مع من أحب معيتي بدونك جسدي هذا من يغنى نصر وسلبي أو يا مع من أحب في الآخرة خيرتي وسلم الكريم ننحي لتمكن آياتنا أخرى بمحبة جسدي سنة بدل جوايا اتباع مكلا به قال حدثنا قتيبة بن سعيد صلى الله عليه وسلم. إذا پیغمبر اتباع وکړه الله سره زمين دا پیغمبر سره مين ده یا یو بل سره مين ساتي وګه فکر مکلا قال حدثنا جرير عن الأعمش عن ابي وائل قال قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تقول في رجل احب قوما على الماء وقوم سلمين إذا كذبوا الصحابة سلمين ولم يلحق بهم غسل في وسط الدين لما نكرنا لدي يا فمكان كلين دي وقتين الشمع فقال رسول المرء مع من أحب بس قيامت کی بہت سارا مر گئے یہ کیا سر زمین ہے اور بس اتباع لوگ صحابہ سر نور خلق سر زمین ہے خدا اللہ لا وجنا لکنا اتباع وكذا الله يا لا رسول تابعه جرير بن خالد وسليمان بن قرن وابو عوانة الى مشهد بوالد عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا سفيان عن مشهد بوالد ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم رجل يحب القوم ولما يذهب بهم قال المرء مع من احب. تابعه ابو معاويه محمد بن عبيد وبه قال حدثنا عباد قال اخبرني ابي عن شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن ابي الجعد عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن رجلا سال النبي صلى الله عليه وسلم فقال متى الساعة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما أعددت لها قال ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صلاة. والدين أقوالي والدين وخامقايا وصلي أغينا ومقلت نكتا كثير معلوم يجي كنا نفلي خاص ولكن يحب الله ورسوله قال أنت مع من أحببت. باب قول الرجل للرجل أحسى وبه قال حدثنا عبد الله إحساء لفظ ويسنا حكم لري إحساء لفظ ده سبيتا ويحال فساء يحساء ومعنى دلوع ذرتي سبيتا ويحساء شخشا ده تدليل لفظ يعني لري ده جائز لكنا ماذا كافر نما يبقى لسمان داغي مذمت كل شيء ولا لك الآيات بشوف قرآن شريف كان لا فرمائي يكن لا جهنم يعني لا تشغي ولا لا مسوي فيها ولا تكذبوا زركالا بدوي شغي قوي ما لا جواب زركالا بدوي صبر يرى الله في الدنيا كيف صبر عليه نبيا بجواب نبيا بزر كالا تشغي وي نزر كالا تضوطا والله احسقوا فيها ولا تكذب مثلا خبر مكوي إيمان عذاب لري سواء أجزعنا أم صبرنا ما لنا والذين مخبا جهنم في مشرد مالك تشغي وي زر كالا باغي بشغي وي يا مالك ليقضي علينا ربك أبوتا زركا لقد جواب بردك إنكم ماكثون ثم استغفر الله للمساكين قال وجه الله خاتمة بالإيمان به قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا سلم بن زبير قال سمعت ابا جهل قال سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن سعيد قال خبرت انك خبرت قال ادعوك قال به قال حدثنا ابو يمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ان عمر بن الخطاب انطلق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من اصحابه قبل اسلم بن زياد حتى وجدوه يعقوب في خطب بني مغالة وقد قال بنو صياد يومئذ خلفهم فلم يشعر حتى ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهره بيده ثم قال اتشهد اني رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر اليه فقال اشهد انك رسول الاميين ثم قال ابن صياد اتشهد اني رسول الله فرده النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال امنت بالله ورسوله فرده النبي صلى الله عليه وسلم
ولا ثم قال آمنت بالله ورسوله ثم قال بصياد ماذا ترى؟ قال يأتيني صادق خبر صادق وخبر كاذب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك الأمر. قال النبي صلى الله عليه وسلم إني خبرت لك خبيرا. قال هو الصدق. قال احسن يا مناسبة فلن تعلوا وقدر قدرك. قال عمر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسألك في أجر من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن يكن هو لا تسلط عليه وإن لم يكن هو كدجاج فلا خير لك في قتله. قال سالم فسمعت عبد الله بن عمر يقول انطلق بعد ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بن كعب الانصاري يومان النخل التي فيها ابن زياد حتى اذا دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم سفك رسول الله صلى الله عليه وسلم يستقي ذلك فناكه بيذور النخل فتنه وهو يقدر ان يسمع ذا صوتك يورد ابن زياد يمشي قبل ان يراه وإذا غنت إليه ابن سياد حضور فاكرا وابن سياد متجر على فلته في قتيبة له فيها رمرمة وزمزمة بنغا فأقل ابن سياد النبي صلى الله عليه وسلم وهو اسمه ماذا محمد صلى الله عليه وسلم فكان بنجو بنغاري ابن سياد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كانت تبين لنا حاله. قال سالم قال عبد الله قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فاثنى على الله بما هو انتم ذكر الدجال فقال اني انذركم وما من نبي الا وقد انذر قومه وقد انذرونهم قومهم ولكني اساقول لكم في قول لم يقله نبي لقومه تعلمون انه قالوا ان الله ليس باعمى. قال ابو عبد الله خسأت الكلمه اما كثر مناسبه صاحبته ما خسأتك لفحته خاتم مفعل. هذا قول الرجل مرحبا إيه مرحبا سمع أتيتم رحبا من الأرض سمعوا أتيت رحبا من الأرض كذلك ثم سفر ذا وراخيد تارك تنين إنسان وراخيد كيروره ومدر تميلاوي شيء ومدر تميلاوي مغرما خوب ده أو شوي ده لا ومدر تميلاوي لا السلام عليكم نفس عليك لو يبقى خير سوري مشي ما عندنا باشي لا محمد. وقالت عائشة قال النبي صلى الله عليه وسلم بقائمة ترحما بابنتي. وقالت أمها إن جئت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال مرحبا بأمهانه والبصير به قال حدثنا إمام وليس قال حدثنا أبو الوارث قال حدثنا قتيبة حين بن جمعة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال لما قدم وفد من قيس على النبي صلى الله عليه وسلم قال مرحبا بقوم الذين جاءوا غير خزايا ولا ندما. فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا حي من نبيات وبيننا وبينك مضر وإنا لا نصل إليك إلا في شأن الحرام فمن بأمر فصل مرحبا بالوفد أتجو زي مناسبة يوم ندخل به الجنة وندعو به من ورائنا. فقال أربع في الصلاة وآتوا الزكاة وصوموا رمضان وآتوا خمس ما علمتم ولا تشركوا في الدباء والخنزر والنبي والمزفر باب يدعى الناس بآبائهم. لا فقال السلام ورزقه وهي سلف إلى قيامات ورزق فمور خلق ولدك فلان بن ابن فلانة فمور ولدك ويولد في القرآن الشريف الله فرمائي يوم ندعو كل أناس بإمامهم كل أناس بإمامهم أرسل منغا وارو بإمامهم الإمام نمورا أو ذين دا يبقى مرزق ولدي يتحساب فمور ولدي أو دريم مرزق ولدي ये बात ये वक्त के बदे यो सड़ी मोर देना करी हाँ मोर वैसे करी देना बकरी नो आगा कपलारी यादें खुदा मशार बना या गास्किट लारी याद और सलोरम ला की ज़मंज़लिये बचे अब हमोर बले लिखे याद मोला आने बचे हमोर बले लिखे याद रहा मोला दाटूरी खबरी करते कपलार बले लिखे मुझे वाबो ने हुआ كم ذكر اليوم ندعو كل أناس بإمامهم الإمام ندعى مشروع إذا شاف الدنيا كتاس تاجا سر تعلقه أكبر فلان كيو دار متبعين إذا الله بمقابلك إذا جاء اتباع كره إذا الله بمقابلك إذا جاء اتباع كره نقول أو كتبه كريسا نفيد أغا بمون بلي
لك آدم عليه السلام هر سر وجدي کیږي او نو مطلق هذه مستثنى او مزنيه د مزني بچي کوم ولې کیږي هذه مستثنى د ملاعنه بچي کوم ولې کیږي هذه مولا او کوم معشوم مور زنا کړی نو ازانی ته نسبت نه کیږي چې دا غلي شرمې خدای پاک یا ته نسبت الولد بالفراش. بلد امام بخاري العنان بآبائه به قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن بيت الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الماجر يرفع له لواء يوم القيامه يقال هذه غدرة فلان ابن فلان ندي ابن فلان ورمزيجا به قال حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك بن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الماجر ينفق له لواء يوم القيامه فيقال هذه غدرة فلان بن فلان باب لا يقول خبثت نفسي بعض قال کوئی خبثت نفسي عرب وبلا بنوي خبثت ونجاست وي الى دين لري كفر او د گمراهه نجاست نو لا تقول لا نسبت کې دا سی واجب نصيحت تعبیر مثال امون اوس به خلک کوئی ولان کې اسی ګناهګار خدا ته د ګناهګار نسبت کې ساده سړی خدا ته ګناهګار کا په لګي اسی مو آیزان د ګناه ولان کې ګناهګار ولې خدا معلوم ته کې د ګناه اقرار کې دا ونه ویل ګناه خبثت نفسي مو آیا بلکې څو آیا ودا دا خپل نفس ته قدرت ورنکي او باطل د انسان ته وي نو په باطل او په درشت د خبثت وسط ورته ثابت وساده سړیا څه کې ورپسې به قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن احدكم خبثت نفسي ولكن يقول لا خبثت نفسي وبه قال حدثنا عبد الله لكم المظلوم ده حدیث کې راغلی چې کوم سره سار ماندل نه پاسي ها چې پاسي او د الله ذکر او داسې قومون دی او نو د څه چل کېږي بیا دا ادري او په دې مکمل پران سره او چې کوم سره سار پانه چې مونږ کې نو څه وایي نو سوار حدیث ان نفس کا سلام دوی نفس پدی دلی گندی د شیطان په متیازو باندې قال شیطان په یوزنی ذات پازان ته نو آیا قال حدثنا عبدان قال قال عبد الله بن عبد الله عن يوسف عن يونس عن الزهري عن ابي هريره بن النبي رضي الله تعالى عنه قال لا يقولن احدكم خبثت نفسي ولكن يقول لا خبثت نفسي باب لا تسبوا الدهر وبه قال حدثنا الانسان انت عزوي كان في عزوي عزوي nama ada gunanggar itu tapi yang pada asbiya berbeda dengan berbeda dengan apa dekat gunang ha khusus ilah tersebut namanya teman-teman boleh zaman itu berikhtiar bisa betapa taklif rasai dah zaman ini jadi tulisu kita jadi dependen pada emang jadi berikhtiar ni kau cuma baru kita siapa di zaman ini dapat siapa dia Jika غير اختياري أمر تبدو هذا أغلق موجد أو خالق تبدو ويلني والمسيح. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة قال قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل يسب آدم يسب آدم وأنده ضمانة مسلمة ضمانة سر ضمانة ضمانة إذا مقلب الدهر زيما خالق الدهر زيما فقلوي بيدي الليل والنهار زمان الليل والنهار بيدي أنا الدهر الدهر ما بيدي فقلوي زمان فلاس الليل والنهار زمان الليل والنهار تو ليل والنهار تو زمان فلاس زمان فلاس زمان كذا الدنيا به قال حدثنا يحيى بن الوليد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا معمر بن الزهري عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تصوموا عنب الكلمة ولا تقولوا ما عنب تأنور تكرم كرم خدا عزت شيء ده هذا زمان ما محمود كم وقت شراب حرام شو ده شراب وزيادة مقدار ده سنة جوري أصل شراب خدا أنور دي
نو هغه وخت کې د لوښو د استعمال نه منع کړې وه او هغه وخت کې وایي چې عنب د شراب جوړېږي نو دې ته کرم مه وایه کرم خو د کرامت نه قوت دی د عزت لفظ دی هغه شي راځي چې خمر ته جوړېږي وروسته بیا جایز شو مطلب یې دا چې د خلکو په نظر کې د دې انګورو نام لږ نفرت دي چې دا انګور اصل د خمرو د چې دی جایز خو دي حقیقت خو چې خلک ورته په ښه نظر نه ګوري نو کرم مه وایه کرم څه شی دی اصل کرم قلب المؤمن دی د عزت شی دی د علم شی دی مخکې دا ولا تقولوا خيبة الدهر خیبت الدهر چې نسبت زمانې ته د خیبت کې خیبت الدهر زمانه خو نقصاني نه ده خیبت په زمانه کې نه ده خیبت په چا کې ده اوس هم خلک وایي زمانه خراب ده نو که من حیث الزمان نسبت کې بیا ټیک ده چې خلک په دې زمانه کې خراب دي او که من حیث الزمان نه کې زمانې ته نسبت کې چې دا نقصان د زمانې د وجې نه دی دا نقصان د الله ته بیا خامه معنا څه نقصان ته وایي خیبت نامراده ته وایي ناامیده ته ویل کېږي خبته خیبت الدهر ورپسې شه باب قول النبي صلى الله عليه وسلم مقلب الثاني انما الكرم قلب المؤمن ویږي په خبره دا کومه زمانه سره متعلق دی ورته لیکن مخکې خبر لوغي متحرم کړو استعمال مخکې لا شو وقال انما المفلس الذي يفلس يوم القيامه انما الكرم قلب المؤمن دا بحسبه كرم وكرم فمون يواجه قلب المؤمن تنوي مستم كرم ويزو كرم فلذات توي نويدا قال انما المفلس الذي يفسد يوم القيامه ايه مولانا سيف كلا فكامل شيء اطلاق ولا ناقص معدوم يا ذلك انما المفلس الذي يفسد يوم القيامه سوالك مفلس خودی ته په دنیا کې یو سړی بیمار دی مفلس معنا څه بیمار ولته مفلس ګومان سره فلس فلوس ته وایي دې د پیسو خاوند دی روپے وسره نشته پیسې وسره روپے وسره نشته فلوس او یا الاسلام د طلب نه دی خپل سامانات بیمالکو پیسې تتلی دي روپے خو څه کې پیسې ته طلب دي نو سمري وی مفلس هغه چې د قیامت پر ورځ باندې راشي ما تا ګورا بلا نیکه دی وسره ډېر زیات نیکه دي ذکرونه او منظورونه خاصه کړی دي او پردي حقوق په پورې دي دته کندل کړی دي دې راټلې دي دته استغوي دي دته په مال پورې دي هغه نیکه چې په هغه کې لاړ شي دا مفلس دی نو اوس کې کته وي چې دا په دنیا د مفلس ته هم مفلس وایي نو دا ناقص دی هغه کوم یو دی کامل نو انما المفلس هغه کس چې قیامت پر ورځ نیکه لاړ شي هغه کامل مفلس دی د دنیا دا ناقص په منزله المعدوم یو یلکه پوهیږي دا رنګ کامل کرم څه دی لکه وایا د مسلمان د کرم د عزت نو ته د شرافت نو ته او د عزت او د شرافت لوی سیس څه دی زړه فرشتہ دلته ناسته ترانسفارمر ده ایمان دې کې پروت دی نیکی لاول غل راځي دا غي نه پس خپلې راځي زموږ شوق لاول ذکر راځي دا غي نه پس باندې مونږ باندې دا نیکو شوق لاول په ذکر راځي دا غي نه پس یاد دې نه کا انده مونږ ته دي ورپسې قوله انما سرعه الذي يملكون سرعه فلواني ذو السرعه ذو بمقدر كها فلوان أغدس يملك نفسه عند الغضب لك وجل خلق رجل لهم فلوان ذكر ذا كامل كم يفعلك أغفل ناقص ومن المعدوم قولي لا ملك إلا الله فالكوا تدور ملوك ممشتا يا خدا لا ملك إلا الله حقق له بما كان لمرسولتي لا نوتي وخوصه بانتهاء الملك كامل بادشاهي انتهاء ترتيبه وقال ثم ذكر الملوك ايضا فقال ان الملوك اذا دخلوا قريه تخذلوها هذه فغير الله وان ملوك اسلامه لو لا ملك الا الله حصل ثمنا في بادشاهي انتهاء ترتيبه كامل بادشاهي مجھے کب نے حضر دی میرے بارے تمام لا ملك الا الله کیا بسے کامل بادشاہی کا اللہ
دا نور ناقص مدرسة معدوم دي إنما السرعة الذي يملك إنما الحسر دي في بالوانا غادي تغسق أبوكي هذا كلام نور خم لنا بس دا كامل دي دا نور ناقص مدرسة معدوم دي فقرا إنما المفلس أغا كامل مفلس دي دا مفلس دي دا ناقص دي لو بيا بيسيرا ذكرني إنما الكرم كامل كرم سجل لك أو كفاندور يا فنور استاقيني وما ذا معلومنا ناتسي وين فيها بك ما خلاف به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقولون الكرم الكرم العنب الكرم العنب الكرم إنما الكرم قلب المؤمن رقة ما يفيقها باب قول الرجل فداك أبي وأمي أي شابته لا لفظ استعمال وسنجري بالكل لا يقول مفرد من النقوبات أما مفرد مش يدري بشيء لا تقولينا لا تروحون لي لا لا يخبز زوان كي مثل تسوي فداك أبي وأمي دوار وليك فداك وليك فداك مصدر أبدي فداك أبدي فداك أو فدا صيغة ماضية فدا أبي فاعل شو قربان دي بالسالكار ومرضما فديك الزوجة رواية الإنسان الزوجة تبدي أكرهها به قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني سعد بن إبراهيم عن عبد الله بن شداد عن علي رضي الله تعالى عنه قال ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفدي أحد غير سعد فسمعت تذكر سعد وريد يسمون الزوجة نيم يقول إن فداك أبي وأمي أظنه يوم أحد باب قول الرجل جعلني الله فداك وقال أبو بكر للنبي صلى الله عليه وسلم بآبائنا وأمهاتنا وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه قال هو أبو طلحة مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع النبي صلى الله عليه وسلم وردفوا على راحلته فلما كان ببعض الطريق عثرت الناقة فصبح النبي صلى الله عليه وسلم وأمرته وإن أبا طلحة قال أحسب قال اتهم غير مباغيه فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله صلى الله عليه وسلم جعلني الله فداك تكليف وثنية قال لا ولكن عليك بالمرأة شابته فقال النساء صدق أن غبر بركة وسوت بيكي زي بركة شابته فأكلوا طلحة صبوا على وجهه فقصرت وارتشدها وألقى صبوا عليها فقامت الكرة فشد لهما على راحلتهم فرشها فساروا حتى إذا كانوا بظهر مدينة وقال أشرف على المدينة قال النبي صلى الله عليه وسلم أيها تائبنا عابدون لربنا حامدون فلم يزل يقول حتى دخل المدينة باب أحب الأسماء إلى الله وقول الرجل لصاحبه يا بني يا بني نقول لا بني تصيب ابن نقول ترحم ببنيان ويقان وبرديت بيخ أستاذ بيدي سكيري ونقول لكم بجيلة بدي مالي بچوڑی کیا بجے قال حدثنا سلمة بن فضل قال أخبرنا معاوية قال حدثنا ابن المنكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه قال ولد رجل منا غلام فسماه القاسم فقلنا لا نكنيك بل قاسم ولا كلمة القاسم نوعي استاذ بن قاسم نوعي لا مدى پیغمبر کنیا دا ولا کرامت اسنادا کرامت تجي پیغمبر ترد برابر بنون کی فأخبر النبي فقال سمع ابنك عبد الرحمن بن كيلا لا پیغمبر مبارک وجون کے ابو القاسم دنیا ممنوع وہ جائز ولی جگہ خلق بخلق کو دنیا بانے خلق بخلق والا زمانے کی بنمون نہ بانے اور پیغمبر دنوں مہمان چھوا لا تجعلوا دعاء النبي كدعاء بعضكم بعضا تو دنیا بولے لکھے دیں جو مثلا تا ویل قاسم کے اور ابو القاسم جو بازار کے وطنوان تا تمویا ابو القاسم پیغمبر مبارک کو تو بوجھ بوجھ مان ہو ماہلے تکلیف ہو یا دې یا کیریش بیا ته وته سر ته نه مراد دې بل بیا دې کوئی یہ خبر بے مسا دندات قاسم د پیغمبر مبارک صفات ہے انما انا قاسم وجارون نو ابو القاسم دا چې پیغمبر راي نو ګور داسې نه چې پیغمبر راي هو تشبیه لري دا پیغمبر پر جون دا کونیه سعودت ممنوع اس هغه وهمونه ختم شوی دي نو اوس جایز دی ورپسې ما قول النبي صلى الله عليه وسلم سموا باسمي ولا تكتبوا بكنيتي قال ابو انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم کونیه باندې کېدل بنونا ها
وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد قال حدثنا حسين بن سالم بن جابر رضي الله تعالى عنه قال ولد لرجل منا غلام فسماه القاسم فقالوا لا نكنه حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم قال اور دغه دنیا چې دوی د قاسم کې د دنیا ګل قاسم جو کنه لا نغنيه اقرار د قاسم نه وسموا باسمه ولا تكنوا بكنيته وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ايوب عن ابن سيرين قال سمعت ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم سموا باسمه ولا تكنوا بكنيته وبه قال حدثنا ويوازي كنيا يا يوازي نومي قبري کې ورته مراد جامع چې كنياي د پیغمبر او نوم د پیغمبر لیکن دا به توجيه درست ده وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان قال سمعت ابن المنكدر قال سمعت جابر بن عبد الله قال ولد لرجل منا غلام فاسماه القاسم فقلنا لا نكفيك بالقاسم ولا نعينك انا خوشاله استاذ سترګې په دې باندې فذكر ذلك له فقال اسم ابنة عبد الرحمن باب اسم الحزن حلا تسوي حزن خمسوي وما فاتها وحزن سقط وإذا نميك وبه قال حدثنا هشام بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا أبو بكر الزهري عن المسيب عن أبيه رضي الله تعالى عنه أن أباه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال حسبك قال حزن قال أنت سهل قال لا نرم خوي ولا أغير اسما سمانيه بي لا تكما أنا رسول نبدأ وذا آداب حرمات نجمي آداب ذلك نبي أسوي نو ابن مسوي فما زالت الحدونة فينا بعد بممكن أصفور حدونة سختي بلدنا إذا نمي بدل كلمة يسمع نقول أنه التأثير إذا اسم سمي لك التأثير عبد الرحمن كذا مربية ونجسد ولا هذه نمر التأثير لك تأذان لا يخاف لا قال دا كل نوم وقتا نو الله بدل نوم دا بركات أتاك يا وصف بينك هذه نوم دا وجه إذا تزويل عبد الرحمن وذا ما زين في خوشالي في ذلك من بدلنا نضيف عبدية الرحمن خوشالي الله بدل عبدية توكيد هذا بشوكي بمثل يا دوام سدي دوام دا نوم خيوان التنالي فرشتير ملكنا يا توكيد نوم وقت فرشتير أخذلونانا تستو كولاري دا قوتوم صوتو لجيل ماذا فرشتو دا نوم أخيطن دا سيدي لك الدعاء وذلك مجھے خراب نو ملو خراب نو ماندی تو خراب بڑے کرے نو مسالوی کو موسم مار کے کوئی شک دا قانون دے دا ما خپل د ما والدې سره ما سره په خپل درسونه وکړل نو څنګه الحمدلله دا ما درس په تاسو ټول مو یاره مزه او خبرې زیات ټول اورات با یو رمضان په ویډیو باندې بلکې رمضان په ټول کې نه باقي به یو لاس میاشتې په نفسي زمانه رمضان لا سمي ولا سمي بقول ما سمع الوالده ما في كان أفضل كلمة ولا ما تدري درس معقول ده من بلام ده نقول بعض النوم تبي كل نوم بيك خلاص لا بعض خلق خراب نوم من يسوي شيء زمان كده وبه قال حدثنا علي بن عبد الله ومحمود قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابو الزهري عن المسنعي بن المسيب قال ابن رضي الله تعالى عنه عن جده بهذا باب تحويل الاسم الى اسم هو احسن منه كل نوم تبدأ وبه قال حدثنا شيخ بن ابي مريم قال حدثنا ابو بسام قال حدثنا ابو حازم بن انصاري رضي الله تعالى عنه قال اتي بالمنذر بن ابي اسيد الى النبي صلى الله عليه وسلم في يوم فوضع عنه على فخذه وابو اسيد جالس فلهن فقال النبي صلى الله عليه وسلم بشيء من يديه فقال عمر فضل پیغمبر مبارک دا لهیه پیغمبر مبارک غافل شو ويوشي کې بین یده کما په امر ابو سعید ابنه واقوم الى بوت في المسجد النبي عليه السلام والصحابه كده پیغمبر ټول برابر شو ما شو ویځو انا سوي ابو سعید اقلبناه من بوت قال مسمون مثل قال القران قال ولكن اسمه المنذر يرول الى الدشمن فذكر فيها ولا مؤمن بدل وبه قال حدثنا سلمة بن فضل قال اخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة على طه بن ابي ميمونة عن رافع عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان زينب كان اسمها برة فقيل تزكي نفسها فسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم زينب. نومي برة اذا انت طيبة برة ما نفعك اذا انت وين ما قول نفعك رياشة زينب نومي كيف زينب ستوي صور بنيادا سربا زينب
ورقتين. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن ابن جريج اخبرهم قال اخبرني عبد الحميد بن جبير بن شيبه قال جلست الى سعيد بن المسيب فحدثني ان جده حزن قدم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما اسمك؟ قال اسمي حزن قال بل انت سهل قال ما انا بمغير اسم سماني به قال ابن المسيب فما زالت فينا الحسنه بعد باب من سمى باسماء الانبياء. وقال انس رضي الله تعالى عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم ابراهيم ابراهيم عليه السلام. وبه قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا اسماعيل قلت لابن ابي عوفة رايت ابراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم قال مات صغيرا ولو قضي ان يكون بعد محمد صلى الله عليه وسلم. لا حقيقة إذا في نمبر لا تدينا ويكثر إذا في نمبرنا مراد بالنبي وعاش ابنه ولكن لا نبي بعد. لا ده ما نرى كذا في نمبر في سبي في نمبر. وش ما خبر؟ وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن ابي بن ثابت قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه قال لما مات ابراهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موضع يا بظاهر محمود دبادي دنیاوی اعمال التکمیل په جنت کې کېږي ویلې مې کنه مرضی او یادا چې مرضی نه مراد لویون کې سبب دی الله په جنت کې دوی به قال حدثنا شعبة عن حسين بن عبد الرحمن عن سعيد بن ابي الجعد عن جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي فانما انا قاسم اقسم بينكم والله انزل على النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة قال حدثنا ابو حسين عن ابي صالح بن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي ومن رآني في المنام فقراني فان الشيطان لا يتمثل صورتي ومن كذب عليه متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا موسى بن عمرو بن عبد الله بن ابي بردة عن ابي بردة عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال ولد لي غلام فاتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه ابراهيم فحنكه بتمرة ودعا له بالبركة ودفعه اليه وكان اكبر ولد ابي موسى. وبه قال حدثنا ابن الوليد قال حدثنا زيد قال حدثنا زياد بن علاقة قال سمعت المغيرة بن شعبة يقول وانكسفت الشمس يوم مات ابراهيم. رواه ابو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم باب تسمية الوليد. کے قول سے یہ حدیث کے راضی کا کہ ضعیف تھے یہ بجول ولید نوم نہیں تھے بلکہ وہ حدیث کے راضی کے فراعنہ و نمور کے ولید ابن مصعب مشهور فرعون جو ذو منصور ولید ابن مصعب حدیث کے راضی کے نمور کے فراعنہ بلکہ وہ کہ کوئی مور کے جماع قومت کے قلیل ولید کو فراعنہ و نمور لیکن دا روایت انتہائی کمزور ہے ولید په معنا د مولود څخه زبر تخویر تسبیح وکړه امام بخاری په جواب ویلي خو یا روایت ضعیف نوم جایز زبر د علماء په دې نیت دا نوم کې چې دا فرعون نوم دی هغه एकदम نبی محمد او په معنا د دې چې ولید په معنا د چا سره دی د مولود سره نو دې مولود په د صحابو نوم بدل کړي ولا نه ورته به قال حدثنا معاذ بن الفضل كان قال حدثنا نوعين ثالث عن سعيد بن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال لما رفع النبي صلى الله عليه وسلم راسه من المكان قال اللهم انجي الوليد بن الوليد وسلمة بن شهاب ولا كل وليد خالد بن وليد روحه وعياش بن ابي ربيعه المصرفين لمكه اللهم اجدد واتقك على مضر اللهم اجعلها عليهم سنين كسنين يوسف باب من دعا صاحبه الشيخ ده حديث هذا ما كان ذا وقال تسمية الوليد كذا قرأته من وجه هذه الترجمة الرد على ما رواه الطبراني من حديث ابن مسعود نهى السلطان أن يسمي الرجل اسم عبده أو ولده حزنا أو مرة أو وليدا فإنه حديث ضعيف جدا. وعلى ما رواه عبد الله بن أحمد قال حدثنا فيه قال حدثنا أبو المغيرة قال ابن عباس وإسماعيل قال حدثنا الأوزاعي وغيره عن يزيد سعيد عن عمر بن قال ولد لأخيه أم سلمة زوج الزبير منها غلاما نو سمى الوليد فقال الرضا سميتموه الوليد بأسماء فرائنكم ليكونن من هذه الأمة يقال الوليد وشر هذه الأمة من فرعون قومه. قال حاتم بن حبان هذا خبر باطل ما قالتم هذا ولا هو عمر ولا حدث به سعيد ولا الزهري ولا هو من حديث الأوزاعي بهذا الإسلام. وكيف خبر؟ هذا باطل وبالكل باطل اور بے ضعیف تھے باب من دعا صاحبه فنقص من اسمه حرفا وقال المتجالسون يحب كمال لك عائشة دودة رسول الله مبارك وكالي عائشة
خير ترتيب ده منازع أنا اللي مني ده جائز عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم يا باهر قال قال شعيب بن الزهري قال حدثني مسلمة بن عبد الرحمن ان عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عائشة هذا جبريل يقرئك السلام قالت وعليه السلام ورحمة الله قالت وهو يرى ما يرى وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ايوب عن ابي كلابة عن انس رضي الله تعالى عنه كانت ام سليم في السفر وانجشت غلام النبي صلى الله عليه وسلم يسوق بهن فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا انجش رويدك هو देखिए शील बाने का हम लिख दे दो ना हम तावील दी कि कल दा मुनादा मोरखा मजलिसम बेरक से हा गलती اسم برأسها कि मुस्तकिल नून शो मुनादा मुफरद मबनी को ज़मीर सर शया अंजे शो او कल फहर हाल बकरीर كده ترقيم نمخ كم حال وترقيم نمخ ده شيل حرفه مفتوح انجشاتو يا انجشابه دول جايين جناب باب الكنية للصبي قبل أن يولد تفاوت تفاوت جبل البيكا تبجي دي بوشي كتالا دا كنية كيدي ما كان جابه به قال حدثنا مسلم قال حدثنا ابن مالك عن ابي تياح عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم احسن الناس خلقا وكان يأمر قال وهو مؤمن قال احسبه فقير وكان اذا جاء قال يا ابا عمير ما فعل فقير بمعنى ده مفتون ذاتينا بريشة ما شو ما لغة كان يلعب به فربما حضر الصلاة لا ستر الغير ومن غرب والبلد ويزور مقعد للإمام وهو في بيتنا فيمر بالنساء التي تحته فيكنس ويضاف ويكنس وينزح وبس عن ذلك ويكنس وبس عن ذلك يقول ذلك ثم يقوم ونقوم خلفه ويصلي بنا باب التكلم بالتراب وإن كان بعد الدنيا خالد صاحب وتراب يعني إمام بخاري سوي कि अब ला फमाना हम तो सामलेगी और साहिब फमाना तो बता सुनो लिखते कि फीता मंसूब नहीं नो खैर तोरा अबू और बेम बता साबित कि दो कुली में विसारी ने पौधे से वइन का तो कुनियत मुखरा लाड़ी बल कुनिया पर हसनो وبه قال حدثنا خالد بن محمد قال حدثنا سليمان قال حدثنا ابو حاتم بن سعد بن سعد رضي الله تعالى عنه قال ان كانت احب اسماء علي اليه الى تراب وان كان لا يفرح ان يلعبها وما سلم الا النبي صلى الله عليه وسلم غاضب يوم فاطمه فخرج فضجع الى الجدار الى المنزل وجاء النبي صلى الله عليه وسلم يتبعه فقال وذهب فجر في الجدار فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وامتلأ ظهره بالتراب فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يمسح التراب على ظهره ويقول ادرس على تراب باب الحفظ وبه قال حدثنا سليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابن زياد عن العربي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افضل اسماء وحسن خراب المؤمنين يوم القيامة القيامة ترد في خلال تداول فيه من الله رجل تسمى ملك الأسلام بادشاہ بادشاہان درجات کی بات ہے تو تعبیر بدل کے نہیں بعد وقت یہ ظاہر نفذ بھی متبادر دی و معنی بھی اور خلق کی تعبیر کے تو ملک الاملاک نہ متبادر سمعنا اللہ بادشاہان و بادشاہ اللہ تو بدا تعبیر نہ کہ نہ تو دنیا دا بادشاہان و بادشاہ نہ تعبیرات کا معنی ہے کہ رب بادشاہ ہے اور وہ بادشاہان و مشر نہ تعبیرات کو پیغمبر ملک الاملاک اور خطوں کے خلق کوئی بات ہے کہ شاہان شاہ بادشاہان بادشاہ شاہنشاہ نو میں قوضت گناہ شاہنشاہ ازاجی سے پشیرون کے ملاقرے دے تو شاہنشاہ دو جہان دو عالم دو فقیر عالم کوئی کہ پتا انسان نے خطا کی اگر تب پتا نا وہ کم از کم دا شیر اور دانا دنبیل سنے مانا تیرا پہنی پیغمبر کا خوف ومقابلہ کی کل تعبیلات و سوچونا نہ کہ تاخذ ده پیغمبر سره عدالت کې د پیغمبر کلام خپل غیرت کې هم دا شی ونه کې ورپسې اشاره به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن سعيد عن الأعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن روايه قال اقنع الاسم عند الله وقال سفيان غير بلد اقنع الاسماء عند الله رجل تسمى ملك الاملاك قال سفيان يقول غيره تفسيره شاهان تفسير شاهان شاه تبع شاهان وبادشاه هذا لا صفه
باب كنية المشركين مشرك ستبقى جميع مشرك كونية والتعليم لطاري مشرك تعليم وليوصف نحن تداخل تي ولا ملك تداخل ولا كاره نقول فقال النوبي تي يعني مشرك لسكونية من لا ولا يقي ذان لفقل يقي تي بعض كونية بالي وقال النبي صلى الله عليه وسلم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إلا أن يريد ابن أبي طالب من ذلك هو أبو طالب كونية وكافرها وبه قال حدثنا قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال وحدثنا إسماعيل قال حدثني أبي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أنه ثبت بن زيد رضي الله تعالى عنه وعنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على حمار على قطيفة فدكية وسقط قراره يعود سعد بن عبادة في بني الخارج من الخزرج قبل وقعة بدر فسار حتى مر بمجلس فيه عبد الله بن أبي بن سلول وذلك لا يسلم عبد الله بن أبي فإذا في المجلس أخلاق من المسلمين والمشركين الإسلام ظاهري إسلام دائما ظاهري إسلام إذا النفاق وذا الندام لا مشبهة عبد الوثن واليهود وفي المسلمين عبد الله بن رواحة فلما غشيت كنيسة عجاجة الدابة خمر بن أبي عن فوق ردائه وقال لا تؤدوا علينا فسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم عليهم ثم وقف فنزل فدعا إلى الله وقرأ عليهم القرآن فقال له عبد الله بن أبي بن سلول أيها المرء لا أقسم مما تقول إن كان حقا فلا تؤذن به في مجالسنا فمن جاء فاقصد عليه قال عبد الله بن رواحة بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخشنا في مجالسنا فإنا نحب ذلك فاستبى المسلمون والمشركون واليهود حتى كانوا يتساءلون فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقاتلهم حتى سلموا ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم دابته فسار حتى دخل على سعد بن عبادة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي سعد ألم تسمع ما قال أبو حباب مناسبة هذه عبد الله بن أبي منافق أبو حباب كونية وتوي يريد عبد الله بن أبي قال كذا وكذا قال فقال سعد بن عبادة لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أنت وعفان واصطفى هو الذي يتلى عليه لقد جاء الله بالحق الذي ينزل عليك ولقد استلم أهل هذه البحثة على أن يكذبوه ويعصبوه بلا سمعه فلما رد الله ذلك بالحق الذي أعطاك شريطا بذلك فذلك فعل به ما رأيت فعفى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه يعفون عن المشركين وعن الكتاب كما أمرهم الله ويذكرون على العذاب قال الله تعالى ولا تسمعون من الذين أوتوا الكتاب الآيات وقال متكلم عن أهل الكتاب فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتأول في العفو عما حتى فلما فقتل الله بها من قدم من صناديد الكفار وسادة قريش فقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه منسوبين غيرهم معهم مسارى من صناديد الكفار وسادة قريش قال ابن ابي بن سلول ومن معه من المشركين عبدة الاوثان هذا الاسلام يقام الذي متوجه توجه الناس اليه يا توجه اقبل متوجه تمام طرف تقولوانيتا فبايعوا على الاسلام هم ايمان الاسلام ظاهري فاسلموا شاهدين به قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا عبد الملك عن عبد الله بن الحارث بن نوفل عن عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل لك على طالب بن شيء فانه لا يقول قال نعم وفي قصه او مصاب يكون صادقا قال نعم وفي ذات من نار لأوطي وشفاك بي ولولا أنا لكان في الدرك الأسفل من النار ذلك أسفل في وزنه حقيقي في جنزل وفيه ما نزل ولما لا وجد ذاك بي فبدي مشوار فرق لا يخفف عنهم العذاب ولا هم يذقون ثم دو جواب كريم يوداك لا تخفيف فنسبسر مبتدأ بتندي أخو يغلي دماغه او یا دا چې تخفیف فقط عذاب کې مقدر یې کې په تخفیف نه کې ګرام دا مقدر دی پیغمبر مبارک دا نه چې کې بل عذاب کې پروت دی او دې کې برابر بس په دوه لا تعلم من درجة ما زالنا لك هذا يوم مسلم موبايل بنكر كيف بندك أنا تزابن لو ما داتي شديد
يزيدكم بقوله. الحمد لله رب العالمين.